أهلا أهلا بالناس الزينين. هاني جيت وطليت عليكم وسط الكوزينة. واش كتحساب ليكم أنا غير dessert كيتكل مورا الغدا؟ ولا أسيادي، أنا راه الهمة والشان وكلني بالضمان. شوفوا معايا، أنا الرفيقة ديال الرياضيين والناس اللي باغين النشاط. غير طريف مني كيعطيك طاقة خيالية، وزيد عليها أنا الباترونة ديال فيتامين سي وآ، يعني المناعة ديالك غادي تولي حديد والعوينات غادي يولي يشوفوا الدبانة في السما. وعارفة راسي عزيزة عليكم بزاف في العصير مع الحليب ولا الليمون، ولكن جربتوني ناكلكم هكاك طريين؟ راه الفائدة ديالي كاملة في داك اللب الأصفر اللي كيشعل بالصحة. كنعاونكم حتى في الهضم باش الكريشة تبقى ديما مرتاحة. إيوا يا الحباب، شكون فيكم وجد شي عصير ديال المانكا اليوم؟ قولوها لي في التعاليق وقولوا لي واش كتعجبكم، المانكا طيبة بزاف ولا بقى قابطة راسها؟ تهلاو في صحيحتكم، بسلامة.